راه نسانا، وعلاش الحبيب راه نسانا، طالت الايام وما جانا، وحشنا العزيز عذرونا، وحشنا العزيز عذرونا. تنوتان وتنا، تنوتان وتنا، تنوتان وتنا، راه الحبيب الغالي نسانا، راه الحبيب الغالي نسانا. وعلاش حبابك لامونا، وعلاش حبابك لامونا، وعلاش بغاو يفرقونا، هذوك العديان اللي حسدونا، هذوك العديان اللي حسدونا. تنوتان وتنا، تنوتان وتنا، تنوتان وتنا، راه الحبيب الغالي نسانا، راه الحبيب الغالي نسانا. وتبارك الله عليك يا الله، امشي تشتبيوها سير، وعيب عليكم هذا الشيء. تنوتان وتنا، تنوتان وتنا، تنوتان وتنا، تنوتان وتنا، تنوتان وتنا، تنوتان وتنا، تنوتان وتنا. صح، دير اي رايك، ها دير اي رايك. انا قلت لك هذه الاغنية راني جاي من برا والحمان شريت la crème. ها قول لي الاغنية اللي قلت لك عليها تاع فلان يا فلان. راني عايا مصطفى، الله ينعشك. على كنت تحفر؟ راني عايا خلاص، ما تقدرش تجيب فلان وفلان. شوف غادي نقول لك حاجة، غادي تجيب فلان يا فلان، اسمع ما تجيبهاش غادي نقطبك غير هاك، غير هاك، غير هاك، غادي تدور كاع ما تحبس. جيبها la famille، يجيبها ولا لا؟ يا هيا تصفيقه. بالي فلان يا فلان، وغادي نقعد معاك ونرقص معاك. متعديين شحال منه معشوقة داروا لها الشان، فلان وفلان سمع غير انا الحكم في كل مكان. والعين زرقاء شنا كل خير، اليوم يمشوا بالفرقة علاش متعديين، شحال منه مكروهة داروا لها الشان، فلان وفلان سمع غير انا الحكم في كل مكان. سير. ربحين، احنا دايرين كشف العديان فرحين. هذه دعوة يا الحباب رانا غافلين، كونوا فاطنين. اسمع غير هذه ما كانش في هذا الزمان. والعين زرقا مشينا كل خير، اليوم يمشوا بالفرقة علاش متعادلين؟ شحال من عين قلوها داروا لها الشام قبل نقولها. سمع غير انا نحكم في كل مكان. حتى مشكل السكنة ما شفنا الخير، اليوم يهدر بالدبيز من يدي طير. انا المقبول ما عندي كيفاش ندير مع فلان وفلان. اسمع غير جيب الدبيز واجي تسكان. والعين زرقا مشينا كل خير، اليوم يمشوا بالفرقة علاش متعادلين؟ شحال من عين قلوها داروا لها الشام قبل نقولها. سمع غير انا نحكم في كل مكان. وفي المرشي والقري ما لقيتش نوبتي، يمال وشمال والله ما تسوى كلمتي. حتى في البيزنس جيلات داروا لها الشان دوك العديان. تسمع غير هو هذا زيد القدام. والعين زرقا مشينا كل خير، اليوم يمشوا بالفرقة علاش متعادلين؟ شحال من عين قلوها داروا لها الشان قبل نقولها. سمع غير انا نحكم في كل مكان. تبارك الله عليك اجي تحكي. شرب الويسكي والريكار لعب الدينار، اليوم يمشوا متقودين حتى للبر. واحد منهم حق لسان داروا له الشام بشي كيسان. اسمع غير زيدني طاسة انا والاخوان. والعين زرقا مشينا كل خير، اليوم يمشوا بالفرقة علاش متعادلين؟ شحال من عين قلوها داروا لها الشام قبل نقولها. اسمع غير انا نحكم في كل مكان. والعين زرقا مشينا كل خير. اروع وين جبتها مشي ما جبتهاش سي مانيش عارف انا ما على تبقى هكا. هذه تاعش هذه زعما، ها زعما هذه شي تقول هذه على حسب الرقص، على حسب الشطحة. صح، ايش تقدر هكا يا صاحبي. ارواح ارواح. انا انت ارواح يا سيدي. كي دايرة كي راهي الدور؟ اي دور هاك. واش راك مصطفى؟ الحمد لله. لاباس؟ الحمد بخير؟ لله. على بالك باللي درت succès كبير في رمضان. وين؟ ها؟ وين؟ مالا راك راح تشرفنا باش انت اللي راك رايح تجبد 4 رسائل نتاع الجوائز اللي ما زالت. 4. 24. ايه صح. هيا تفضل. إذن إخواني يا مصطفى خويا أجبد لنا الجائزة الثامنة واللي هي رحلة للجنوب لشخصين. نقراها؟ وي. محلولة محلولة. لا لا ما كاينش. صح. هيمون مصطفى. لا لا لا. قافلة جان، قافلة جان، salon de thé، salon de thé. صحيح، بارك الله فيك. الاولى تاعي. ان شاء الله تروح. اذا هذه الاستمارة تجاوب جاتنا من سيدي بالعباس، من عند السي بكاري محمد، العمر 34 سنه. مبروك عليه، تفضل. بالفعل، بكاري محمد، 34 سنه، من سيدي بالعباس. مبروك عليه. مبروك عليه مرة اخرى. ننتقلوا مصطفى التلفزيون والثلاجه. التلفزيون والثلاجه مهداة من رايل الاكسبريس. دور. ما كاش الحنوشه. لقفتوها. لا لا لا، عاود جبت واحدة برك. هذه الاولى. هذه الاولى. انا عربيتي يا اخويا. مكتوبة بالعربيه، هذه مكتوبة بالعربيه. اذن الانسة اللي بعثت لنا هذه من البوليده كذلك، وهي اسمها ايمان بن كسيرات، العمر 18 سنه. صحيت مصطفى. بالفعل، ايمان بن كسيرات، شارع عمر يوسف، رقم 4، البليده. مبروك عليها مرة اخرى. مبروك عليها، تروح مع باباها ولا يماها وسفر ممتع. لا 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 لا، بردي مليح وشوفي مليح. إذن.